بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي متابعي وزوار قناة تفسير الأحلام أبو عبد الله المصري، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تكونوا في أتم الصحة وفي أسعد حال. أدام الله عليكم الصحة والعافية بإذنه تعالى. أحبابي في الله، موضوعنا النهاردة هو تفسير مشاهدة التين الشوكي في المنام للمرأة المتزوجة. مشاهدة التين الشوكي في منام مين؟ المرأة المتزوجة. فيوجد الكثير من التفسيرات في المنام للمرأة المتزوجة، ولكن مثلما هو معروف دائما بيختلف كل تفسير من شخص لآخر. تمام؟ إذا رأت المرأة المتزوجة في المنام بأنها تأكل التين الشوكي، شافت في المنام ان هي بتأكل وتتناول التين الشوكي، الرؤية هنا بتدل على ايه؟ الرؤية بشرة خير، تدل على وجود خير قريب، خير ورزق قريب لها ولأسرتها بأمر الله تعالى، وسوف ترزق بهذا الخير الوفير عن قريب بأمر الله تعالى. وأيضا الرؤية هنا بشرة خير لهذه المرأة، حيث أن هذه الرؤية تدل على أن هذه المرأة المتزوجة إنها من الأشخاص الصالحين، أنها طيبة القلب، وأنها من الطائعين، وأنها على صلاح وعلى قرب من الله سبحانه وتعالى. وإذا رأت المرأة المتزوجة في منامها أنها رأت أو شاهدت شجرة التين الشوكي، يبقى دي رؤية غير الأولى. هنا لو شاهدت شجرة التين الشوكي، الرؤية هنا بتدل على وجود شر. الرؤية بتدل على إيه؟ وجود شر ليها ولأسرتها، وتدل على ندم وحزن قريب منها. سبحان الله، الأمر يعني على اختلاف. الأول لو هي شافت إن هي بتأكل من التين الشوكي، الرؤية محمودة وطيبة وخير ورزق ليها وسعادة ليها ولأسرتها. أما أول ما بتشاهد من غير أكل، فالرؤية هنا تعني أمر آخر، بتدل على وجود شر. الشر ده مش ليها لوحدها، ده ليها ولأسرتها، وأيضا وجود ندم وحزن قريبين منها. وإذا رأت المرأة المتزوجة في منامها إن هي بتأكل من التين الشوكي هي وأسرتها، شافت يعني الأولى كانت بتأكل لوحدها، الثانية دي إذا أكلت هي والأسرة معاها وبيأكلوا من التين الشوكي، فهنا الرؤية بتدل على وجود خير ورزق وبشرى. بشرى إيه؟ قريبة ليها ولأسرتها، وفرحة طويلة أيضا، يعني أيام قادمة تحمل فرح وسعادة مستمرة ليها وللأسرة بتاعتها بأمر الله تعالى. وهذا ما تعنيه رؤية المرأة المتزوجة للتين الشوكي في منامها. وأخيرا أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.